سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اليوم نتعلم رسم هذا المنظر خطوة بخطوة إن شاء الله. منظر رائع يتميز بألوان هادئة ومميزة صنعت هذه الأجواء الرائعة التي نراها. الآن نبدأ بخط الأفق. طبعا الألوان المستخدمة ألوان أكريليك، أما الدرجات هيكون اللون الكشميري واللون الرصاصي واللون الموف، وطبعا الأخضرات بالنسبة للمساحات الخضراء والبني والجملي. سريعا نخطط المنظر اللي معانا ونحدد المساحات، مساحة البيت، مساحة الشجرة، ونبدأ في رسم البعيد. السماء في البداية لاحظ معايا وشوف كيفية دمج ألوانها واختيار الألوان اللي في الآخر شكلت معانا الأجواء اللي احنا شفناها في النهاية. في الأفق بنضع اللون الأبيض الوسيط في الأفق، وهيدمج اللون الأبيض ده مع الألوان اللي تحت اللي هو الجملي والأصفر والموف، ويفضل الأفق باللون الفاتح اللي احنا وضعنا فيه الأبيض. دي كانت ألوان السماء، والآن نذهب للمياه. طبعا الإضاءة في الناحية اليمين دي هيكون فيها الإضاءة عالية زي ما وضعنا الإضاءة عالية في السماء. هنضع الإضاءة العالية برضو في المنطقة دي بالنسبة للمية، والمية دي هتاخد ألوان مبدئية ممكن ما تعجبكش. درجات الألوان اللي احنا بنديها الآن دي ممكن ما تعجبكش، ولكن في النهاية وفي التشطيب بيكون لها شكل رائع، وخاصة لون المية وتداخل ألوان المياه، مياه البحر، وخاصة لما نضرب ضربات الموجة، الأمواج ورا بعضها وندي أضواءها. هنتابع ونشوف في النهاية هتديك شكل رائع جدا. بنزود الإضاءة طبعا في الجزئية دي، انعكاس إضاءة الشمس في هذه الجزئية، ونخلص درجات المية كلها وندمجها. وبعد كده في الآخر خالص بعد ما الألوان تشد كده هنبدأ ندي الأمواج بشكل سريع، ولكن بتديك نتيجة رائعة زي ما هنشوف إن شاء الله. تابع معايا كيفية إنشاء الأرضية نفسها، اللسان الأرضي، وإزاي بندمج ألوانه. الغامق في الفاتح وضعنا اللون الغامق أهو. طبعا المساحة اللي فوق دي هتكون خضرة وطالع عليها الشجرة الكبيرة اللي هيكون عليها البيت الرائع اللي معانا. تابع ولاحظ كيفية دمج الألوان واختيار الدرجات بالنسبة للألوان. هنا لون الرملة لون مبدئي ولسه هياخد إضاءات طبعا، ولكن ساعة ما هنروح هناك ليم الشمال كده لون الرملة ده هيبدأ ياخد من الأخضر نفسه
ويديك لون مظلل كده. أما الجزئية اللي على اليمين دي هتاخد لون فاتح جدا الآخر أيضا وإحنا بندي الأضواء. وهتلاحظ معايا أمر مهم جدا، إن أنا كلما ذهبت لليمين كلما كانت الأضواء مضيئة وفيها اللون البرتقالي، حتى الأخضر أخضر مدي للبرتقالي كده، والألوان هتكون واخدة إضاءة عالية جدا ومتأثرة بإضاءة الشمس اللي هي من على اليمين. وكلما ذهبنا لليسار للشمال كلما كانت الأضواء، يعني كلما كانت الألوان باردة ومظللة بعيدة عن الضوء اللي هو فيه الحرارة. تابع معايا ولاحظ هذا الأمر. الشجرة دي لازم تلاحظ إن أنا بديلها لون مبدئي، لون مبدئي ولسه هضع عليه الأضواء، واللون المبدئي ده هياخد ظلال أيضا بالنسبة للأماكن العميقة، بالنسبة للجذوع والأماكن المظللة هتاخد ظل أكبر شوية بني أغمق شوية، والأماكن اللي على اليمين هتاخد أضواء بني فاتح شوية، بني فيه الإضاءة، بني فيه اللون الوردي، اللون البرتقالي والمتأثر بالضوء، فهتظهر معاك بشكل رائع جدا. أيضا تابع ولاحظ كيفية وضع الظلال والأضواء. لاحظنا مع بعض إن إحنا بعد ما وضعنا اللون البني المبدئي وضعنا الأماكن العميقة بلون بني أغمق شوية، وطبعا لسه ما وضعناش الأضواء العالية، هنضعها هتظهر معاك بشكل رائع.
احنا بندي الأضواء بتاعت الشبابيك والبيبان، ولسه طبعا هنبروزها بالمجسمات بتاعتها. هتظهر معاك بشكل رائع. والمجسم بتاع المنصة اللي بنينا عليها البيت، بدأنا ندي مجسمات الشبابيك والأبواب بهذا الشكل، ولما هتكمل هتكون رائعة. شوف الأضواء، بدأنا ندي الأضواء ليم الأضواء هي اللي بتحدد وبتبين مساحة كل عود وكل فرع. وظهرت معانا الفروع المتأخرة والفروع المتقدمة. وطبعا دي أضواء مبدئية، هنعلي الضوء جدا وخاصة في الأطراف اللي هي اليم الشمس. تابع معايا ولاحظ. أما الناحية اللي في الشمال دي فيها إضاءة برضو، ولكن مش هتكون عالية بشكل كبير زي الفروع اللي هي في مواجهة الشمس مباشرة. والآن تعالوا نشوفوا الأضواء بالنسبة للأخضر. شفت الأخضر من ناحية اليمين، أخضر في البرتقالية متأثر بلون الشمس. أما الأخضر اللي هيكون ورا الشجرة المظلل هياخد أخضر فيه البرودة، مفهوش البرتقالية زي ما احنا شايفين. فنفس الكلام هنا، الأخضر اللي في البرودة أهو. أما الأطراف العالية اللي هي متأثرة بالشمس بنزود اللون الأصفر وقليل من الأحمر، يديك اللون اللي فيه الحرارة. ونفس الكلام بنكرره بالنسبة لورق الشجرة. الناحية اليمين هتكون متأثرة جدا بالضوء، والأخضر هياخد فيه البرتقالية. أما الناحية الشمال لاحظ معايا هيكون أخضر في البرودة، اللي هو في الأزرق زيادة، وبنقلل فيه الأحمر. وهنا أضواء الرمل أيضا في الناحية اليمين، ولكن لما هنطلع فوق هنقلل الإضاءة شوية، وخاصة في ظل النباتات اللي احنا وضعناها. الصخور نفس الكلام، هتاخد إضاءة أعلى شوية، والشجرة تاخد إضاءة أعلى شوية في الأماكن البارزة. وكي ننتقل بعد ذلك للأمواج ورسم الأمواج بشكل رائع جدا. تابعوا معي. لاحظ بداية الأمواج، هذه البداية، ده اللون الوسيط. هيكون في لون أغمق من ده شوية. أما أهو اللون الأغمق أهو. أما اللون من أعلى الموجة خالص هيكون لون فاتح متأثر بالإضاءة. فهتظهر معاك الأمواج دي مجسمة مباشرة.
الآن بنضع الإضاءة في أعلى جزء في الأمواج اللي معانا هكذا. وهنا نفس الكلام، بندي ظلال هكذا، ونرجع ندي أضواء من الأعلى، ونوزع الأضواء بشكل ألسنة نازلة من أعلى لأسفل، فبتظهر معاك هذه الأمواج. نفس الكلام ونفس الفلسفة. وهنا بندي الإضاءة الأعلى على الإطلاق هكذا. والسور بتاع البلكونة اللي معانا والبرندة اللي معانا، كي تنتهي هذه الرحلة يا رب نكون استمتعنا واستفدنا. وفي الختام دعواتي لكم بالتوفيق والنجاح والسعادة في الدنيا والآخرة، اللهم آمين يا رب العالمين. وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.